السلام عليكم. مرحبا بكم اليوم في هاد لا بروميير فيديو كو جو فاس سور ما شين. اليوم غادي نهضروا على الدخول الجامعي. مادام الدخول الجامعي في الجزائر راه قرب، غادي نهضروا على حاجه اللي تهم كاع الطلبه الجامعيين، خاصه يعني الطلبه الجدد اللي ربحوا الباك ديرييرمون، اللي هو سي كوا لو سيستيم ال ام دي. يعني الناس كيفاش شاو على لو سيستيم ال ام دي وما هي خصوصيات هذا السيستم ال ام دي. وغادي نهضروا يعني اون جينيرال بور ديتايي كاع ديتايي لا سيتوياسيون، ولا ديتايي كاع الاشكاليات تاع لو سيستم ال ام دي. بريميرمون، السيستم ال ام دي سي ان سيستم انجلو ساكسون كريي دون لي بيي انجلو ساكسون كيما كندا، يعني الدول اللي تتكلم الانجليزيه. ومن بعد هذا السيستم راح للدول الاوروبيه، ومن بعد مين راح للدول الاوروبيه جا عندنا. الهدف من السيستم ال ام دي سيتادير ايزون كريي هذا لو سيستم علاش؟ باش تكون كاينه اون هارمونيزاسيون، يعني نفس طريقه التدريس الموجوده في العالم. يعني كي يكون ان ايتيديون قرا في الجزائر قرا لو سيستم ال ام دي، غادي يروح يقرا باغ اكزومبل في كندا ولا في امريكان، غادي يقرا بلو سيستم ال ام دي. يعني هاد الدول ils ont harmonisé ça باش كاع لي زونيفرسيتي او موند يتمشوا بلو ميم سيستم. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه ils ont créé le système LMD pour faciliter la mobilité تاع لي étudiants. سيتادير انسان قرا ليسونس في الجزائر وعنده دي زومبيسيون باش يروح يقرا في ليترونجي، ينجم يقرا يعني ماستر ديريكتومون، ويقرا يروح يقرا يدير ديريكت ماستر في لا سبيسياليتي تاعه، بيان سور في كندا، في فرنسا، في ايطاليا، ولا في الولايات المتحده الامريكيه. هذا من جهه. بدينا بلا بريزونطاسيون. لا دوزيامون لا في كوبي، غادي نقول لك ال ام دي هو عباره عن تتابع الشهادات، يعني ليسونس ماستر دكتوراه. باش دير ليسونس خاصك تربح الباك، بيان سور هذه باينه. وباش دير دكتوراه، باش دير ماستر خاصك لا ليسونس بلوس ان انتروتيان، ولا دير دكتوراه خاصك دير ماستر تاعك بلوس ان كونكور. بون الفونكسيونمون، السنه الجامعيه السنه الجامعيه في الجزائر ولا في امريكا ولا فيها دو سيمستر، سيمستر 1 سيمستر 2. في لو سيستيم ال ام دي كاين سيمستر 1 وحده وسيمستر 2 وحده. قادر تقرا دي موديول في لو سيمستر 1، كي تروح للدوزيام سيمستر يتبدلوا هذوك لي موديول، وشاك سيمستر عنده لو راتراباج تاعه. يعني دير سيمستر 1 راتراباج، بعد تعاود تقرا سيمستر 2 ودير راتراباج. اون جينيرال راتراباج زاوج يديروه في سبتمبر. بون لا سبيسيفيسيتي دو سيستم ال ام دي، يعني الخصوصيه تاع سيستم ال ام دي، سي ان سيستم مودولار، يعني مبني على لي موديول. سيتادير ما غاديش تروح يعني تبلع كل موديول وحده. اي لا دوزيام سبيسيفيسيتي، يعني الخاصيه الثانيه، هو سي ان سيستم دو كريدي. يعني خاصك دي كريدي باش تدي لا ليسونس. باغ اكزومبل باش تدي لا ليسونس اللي قلك 180 كريدي، هاد لي 180 كريدي تجيبها من لي سيمستر تاعك. في لا ليسونس فيها 3 سنوات، فيها 6 تاع لي سيمستر، شاك سيمستر فيه 30 كريدي، وشاك موديول عنده ان كريدي يعطيه لك. يعني قادر تكون سولون لامبورطونس، يعني ولا سولون لامبورطونس دو موديول دون لا سبيسياليتي. كاين اللي يعطيك 6، كاين اللي يعطيك 2، كاين اللي يعطيك 1. كل واحد على حسب لا سبيسياليتي، يعني على حسب الأهمية تاع الموديول في لا سبيسياليتي. كيفاش تدي لا موين 10 في لو سيستيم ال ام دي؟ باش تدي لا موين 10 في السيستيم ال ام دي، يعني تاع الموديول تاعك، خاصك تحسب الاولى لا نوت، لا موين تاع الموديول، يعني معدل الماده. طريقه يعني مبسطه، كاين لا تي دي بلس اكزامان، ولا تي بي بلس اكزامان. كل جامعه عندها ان سيستم تاعها. يعني كاين جامعات اللي يديروا لا نوت دو تي دي هي 40% من لا نوت جينيرال، ولا نوت ديكزامان هي 60% من لا نوت جينيرال. كاين جامعات كانوا يحسبوا 50 50، يعني 50% تي دي 50% اكزامان. وكاين جامعات واحد اخرين كانوا يحسبوا 60% تي دي ولا تي بي اي 40% اكزامان. يعني كل جامعه هي عندها ان سيستم اللي تتمشى به، عندها ان سيستم اللي تتمشى به. حاجه الزوجه سي كو لي سيستم سون روغروبي دون دي موديول، دون دي زونيتي. يعني les systèmes sont regroupés dans des unités. كاين unité fondamentale, unité كاين une autre unité secondaire, ou كاين unité
unité complémentaire يعني la dernière unité. bon ما نعرفش كي يسموهم، ولكن l'unité fondamentale c'est l'unité اللي فيها les modules spécifiques la spécialité تاعك، يعني المواد تاع المواد الأساسية. ولا دوزيام unité فيها les modules d'environnement de votre spécialité، يعني المحيط. باغ اكزومبل كون نتكلموا على ليكونومي، في لا دوزيام unité تلقى كونطابيليتي اناليز فينانسيير، هاد الصوالح. وكاينه تروازيام unité اللي تلقى فيها لي موديول كومبليمونتير لا سبيسياليتي تاعك. اون جينيرال نتلقوا لانفورماتيك، نتلقوا لي لونغ، نتلقوا اوسي لي موين دو كومونيكاسيون. داكور. كيفاش تبلع في الالم دي؟ في الالم دي خاصك تجيب لا موين 10 دو شاك اونيتي، يعني باش تطلع لا دوزيام اني خاصك تبلع لونيتي فوندامونطال الاولى، سي اوبليغاتوار. ومن بعد لي زوتر اونيتي تنجم تبلعهم تنجم ما تبلعهم. الا تبلعهم ولا ما بلعتهمش قادر تطلع للدوزيام اني ومن بعد تعاود تولي تبلعهم. يعني اونيتي الاولى فيها 2 ولا 3 موديول، اون جينيرال خاصك تجيب فيهم 10. لونيتي الزوجه الا كان فيها 4 موديول خاصك تجيب فيهم 10 لا موين تاعهم بيان سور. لا ديرنيير اونيتي تاني خاصك تجيب فيه في هذوك لي 2 موديول اللي يقعدوا اون جينيرال كاين زوج اللي تجيب 10. كي تلموا 10 10 10 غادي تجمع تقسم على 3 وتلقى ليكزامان، تلقى لا نوت تاع السيمستر تاعك بيان سور. وكي تبلع يعني لاني تاعك في السيمستر، كي تبلع في السيمستر يعني ما تدخلش راتراباج، يكتبوا لك ديسيزيون ادمي سيسيون 1 سيسيون 1. كون تدخل راتراباج يكتبوا لك ادمي سيسيون 2. ça c'est l'option en général. حاجه واحده اخرى، يعني الهدف الحقيقي من لو سيستيم ال ام دي، هما كي كرياو لو سيستيم ال ام دي كرياو بور دو شوز. هما كانوا يحوسوا على الادمغه باش يجيه كراتويتمون، غادي ما يروحش يصرف عليه دراهم ويجيبه، غادي يخي اوبليجي لوتيديون يصرف دراهم باش يجي عنده. يعني في واحد كيكون في الجزائر عنده دي زامبيسيون بيان سور، بون بلاد ما فيها والو اون جينيرال، بون بلاد ما فيها والو، غادي اش يدير؟ يروح يقرا في فرنسا. ولا الا كان هذاك الانسان انتيليجون غادي يدوه يستفادوا منه، وهنا ندخلوا في هجره الادمغه. ولا كان هذاك الانسان ماشي انتيليجون غادي ندخلوا في لا دوزيام اوبسيون، سون اوبسيون ايكونوميك، سكون ابل لا موبيليتي دي كابيتو. واحد باش يروح يقرا باغ اكزومبل في فرنسا ولا في انجلترا ولا، خاصه يدي معاه دراهم باش ياكل، دراهم باش يبات، وتخلص لونيفرسيتي. بيان سور لا فورماسيون يونيفرسيتير الي بايونت ماشي غراتوي. انا هذه باش نفهموها، الي بايونت يعني تخلص لي دروا، تخلص لي فري يونيفرسيتير وتخلص باش تبعد. وهاد السؤال لي بون ايكونوميكمون نترجموها بهاد لا فازون. انت غادي تدي معاك او مينيموم، ايماجين تو غادي تدي معاك نقولوا 2000 ولا 3000 اورو. هذيك 2000 ولا 3000 اورو غادي انجيكتي في ليكونومي، وغادي الناس غادي يستفادوا منها بطريقه غير مباشره. انت او ديبار غادي تحسبها ليك انت، بصح انت غادي كي تروح تما غادي تشري، غادي تاكل، غادي تبات، دونك غادي تموبيليزي. tu vas créer une mobilité économique. Imagine-toi, par exemple في فرنسا chaque année تجيب 450 ألف طالب. كل طالب يجيب 1000 أورو، راح تولي يعني حاجة لا يستهان، يعني تولي une somme كبيرة بزاف. J'espère que فهمتوني et j'espère que vous avez compris. Inch'Allah, c'est ma première vidéo, donc j'espère تكونوا un peu indulgents. ان شاء الله ربي ان شاء الله يوفقنا ويوفقكم. و merci à la prochaine vidéo.